هو انت حتى لو مش عارف العريس برضه لازم تعمله. ده اكتيفيتي ولازم تشترك فيه بقى. افراح حلوه قوي، مصر على فكره غير. انا بحس ان الافراح في مصر 100%. مختلفه خالص عن افراح بره. عندي مشكله بس وحيده في الافراح، فكره ان انت كراجل لما تبقى عارف العروسه مش عارف العريس. عشان الافراح في مصر برضو حتى على الاقل البدايه بتبقى دايما جروب بنات وجروب رجاله يعني، فانت بتضطر تقعد مع العريس واصحابه، فتطلع تقعد ترقص مع العريس وبتاع شويه وانت مش عارفه اصلا وهو ولا هو عارفك. عارفك ولا طايقك. وطبعا انت عارف الواجب اللي هو اللي بيحصل مع اي عريس، ودي حاجه موجوده. احنا هنقول دي في الحلقه عادي. باولو ما انتش يا باولو، يعني احنا مش لازم يعني هو الناس فاهمه. عمر سهل. ايوه انت فين؟ انا مضحك اهو، انت معاهم. فواجب العريس ده بقى لما انت اصلا ما بتبقاش عارف العريس بتبقى حاجه غريبه جدا. هو انت حتى لو مش عارف العريس برضه لازم تعمله. ده اكتيفيتي ولازم تشترك فيه بقى. لا صاحب واجب قوي انا. فهو حتى بيبقى في لحظه اللي هو عمال بيهزر، ده انت مين؟ انا معاهم حضرتك يعني.